FM. الكلمة ليك. كنتوا تسمعوا في افيتشي ويك مي اب، توصلنا حتى للستة غير ربع. مرحبا بكم الناس الكل. وزلنا معكم ان شاء الله حتى للسبعة متاع العشية. الاغنية هذه اللي عملت بوز في دوبا خرجت عند افيتشي، خاصة الكليب هكا غريب شوية. بعد افيتشي قال لي نقرر اني نعتزل، ومن بعد رجع عمل اغنية جديدة. دونك باش تفهموا يطلع تونسي في الحلقة. من بعد طلع له اسمه مايك بوزنر هذاك، قالوا تكوبي لي فيزا وحاجات كيما هكا. دونك فوالا تعرفوا الكليب هذاك الكل. رحبوا غازي بضيوفنا اليوم بالنسبة لهذا الكاب. فوالا رحبوا بضيوفنا اليوم بحثنا. هو ضيفنا اسمه غصن بلدي. نسلموا عليك ساعة ونقول لك غصن شنو أحوالك؟ الحمد لله ربي فرحان بوجودكم انتم ساعة. فوالا اسمعوا الصوت ديجا، صوت نتاع راديو غصن بلدي. مرحبا بك بحثنا. دونك غصن بلدي هو لو جيرون دو ريستو لو باي، لو بارتنير دو كاب اف ام. احنا نفرحوا برشا بالشركه هذيا داير. مرحبا بك. دونك فوالا دونك غصن جست قل على اسمك هاو غصن. كيفاش قريت مع حد اسمه غصن ولا جست قبل ما نبداو نحكيو في كل شيء؟ لا ما تحب نعطيك الحكايه معناها بالضبط. ولد عولاي اسمه غصن وبابا كان مغروم بعولاي. انت عمرك ما عرضتك غصن في حياتك؟ انت الغصن الوحيد. معلومة صغيرة. توا عملت غصن هكا ترويج على الفيسبوك، طلع لي 1 2 3 4 5 6 7 8 7 مرغم 8 كهوة. دونك نحكيو على ريستو البي. ريستو البي في التجديد. ريستو البي دونك نحكيو على ريستو البي قبل نحكيو عليه توا اللي مازال لوفرتور اوفيسيال مازالت ما صارتش. اكزاكتومون اون با انكور في لوفرتور اوفيسيال. فوالا دونك باش نحكيو اول حاجة عن لي نوفوتي اللي موجودين في ريستو البي. شنو هو جديد اللي باش نلقاوه في ريستو البي؟ Déjà il faut dire que le restaurant تبدل complètement. On a récupéré, on a fait toute une rénovation. C'est un restaurant à la carte avec des spécialités gastronomiques assez luxueuses. Ça de 1. De 2, on essaie de lancer quelque chose de sympathique, fille musique, fille karaoké. Donc on va inviter des groupes live, on fait le karaoké tous les jours et bien sûr énormément de surprises. Voilà, donc قريتوا حساب الجو، قريتوا حساب الاتموسفير اللي باش يكون اميكال كونفيفيال، جو كبير في الريستو. انا شفت داير مشيت وشفت لو ديكور. شكون عمل لو ديكوراسيون؟ حاجه تعمل كيف؟ Wallahi, on va dire que c'est familial. C'est une idée qui est venue de la famille quelque part. Donc on a décidé de rester dans le concept de l'baït, tout ce qui est antiquité, tout ce qui est فما تصاور نتاع البيت، تصاور نتاع الفلوس القدم زاد نتاع تونس، تصاور البيت، فما كل شيء. فوالا فما كل شيء. دونك لي نوفوتي زاد باش نحكيو على جروبات موزيكا باش يلعبوا دي تات فيكس. زاد باش نسمعوا الموزيكا لايف في الريستو. حاجه حلوه برشا، سورتو كو العباد تتبع ياسر الموزيكا توا في لي جروب هذوما اللي قاعدين يدوروا. دونك شنو مبرمجين لنا في الموزيكا؟ Voilà, on va maintenir déjà la surprise. Ce qui est sûr, on a toutes les soirées qu'on va faire, c'est des soirées karaoké, live music qui sont déjà faites dans le restaurant à partir de 20h. Sinon... غصن اللي تسمعوا فيه يغني ديجا. Exactement. Merci Abdel. لا بالحق صوتها برشا. Merci beaucoup. Sinon il y aura des groupes live que ce soit من حمامات que ce soit من تونس معناها. فوالا دي جروب اللي معروفين داير اللي احنا نعرفوهم برشا سورتو في الحمامات، وفما في تونس برشا يتبعوهم. دونك لي جروب هذوما باش يكونوا موجودين وان شاء الله يكونوا عندهم زاد دي دات فيكس، دي ايفينمون باش يصيروا زاد في الريستو. برشا دي ايفينمون مربوطين بكل شيء. نستناو في سان فالونتان احنا باش نلقاو سي سور حاجه. فما الريفيون قبل، فما الريفيون فما النويل زاد قبل الريفيون. برشا حاجات معناها énormément de surprises. Les événements on va pas s'arrêter. Donc le client quand il passe في le resto البي دونك باش يلقى ماكله بلينا. نحكيو على لي سبيسياليتي. شنو فما الحاجه سبيسيال اللي ما تلقاهاش peut-être ailleurs؟ Je vais vous parler de deux petites choses qui sont très simples. Je ne vais pas les expliquer, je vais les laisser à goûter directement Radik. Et les huma بالعربي تعطينا العصفور, en français ça va être souris d'agneau. Sinon, on a le filet de poisson le bay qui est fait à base de ananas et de fruits secs. Le filet, أنا فهمته كبتيتو على الآخر. العصفور حاجة اللي لا أنا فهمتها اللي يسمعوا فينا فهمها. لا أنا زاد أنا. بحق. العصفور ما فهمتوش. ما تخليناش مش فاهمين هكاك معنا. باش نفسر لكم سهلة ياسر. هاي خويا ها قاعدين هكا نحكيو سهلة. Personne n'a compris c'est quoi العصفور. Moi, je suis dans la possibilité Tawika de lancer 4 couverts. On va dire 4 personnes qui ont une gratuité pour venir aujourd'hui découvrir c'est quoi العصفور نتاع البي. Très simple. اليوم. حاجه واضحه على الاخر هكا في الديريكت. في بالكم لا راك في الديريكت دونك سي بون. اليوم خويا يجي يقول احنا دو لا بار دو كاب اف ام il a une gratuité pour goûter c'est quoi العصفور. فوالا اون لو في بار فيسبوك كيما احنا قاعدين نربحوا توا ديجا عندنا كادوات وعندنا ديجا الكادو نتاع اليوم. دونك العشاء باش تتعشاو العصفور باش تكتشفوا العصفور ومن بعد باش تكلموني تقولوا لي شنو العصفور فينالمون ما استدعانيش شفت كيفاش. فوالا ما هما يسمعوا فينا يقولوا لنا هما. فوالا دونك اليوم عندكم دي انفيتاسيون الريستو البي. تخليو هاشتاج سور فيسبوك اذا كان تحبوا تمشيو تتعشاو اليوم في ريستو البي. دونك حكينا برشا على ديكوراسيون, حكينا برشا على الجديد. لوفرتور اوفيسيال مازالت très bientôt
très bientôt. On est en train d'organiser quelque chose d'énorme pour faire une ouverture. Voilà, ça va pas être banal. توا سي لافونغو محلول موجود نجموا نمشيو نتعشاو نجموا نمشيو نشوفوا الجو دونك avenue Mansour Bey au fait c'est Hammamet, c'est très connu. Voilà, c'est très connu بالحق l'avenue حتى l'emplacement نتاعو accessible في البلايص الكل الرون بعد الحاكم دونك بعد ويد باتن فوالا كمل طول القاعه انا نعرف الرون بعد الحاكم بالحق تحيه كبيره عارفك ديجا انت قلت الرون الحاكم ديجا فوالا تحيه كبيره للحاكم اللي موجود في الرون بوان هذاك هذاك باش نطلعوا خاطر نعطوني لهنا دونك باش نحكيو زاده على لي نوفوتي بارابور لي نوفوتي بارابور ما نعرفش انا هو ريستو ولكن تلقى فيه برشا حاجات دونك ماناش نحكيو اليوم على سيرفيس انه تدخل تاكل حاجه وتخرج على روحك دونك ماهوش هذا البيت لا احنا ديجا سي ان ريستو à la carte déjà on a fait un mélange mais un restaurant à la carte. On a gardé le cadre, être déjà intime, lumière tamisée, quelque chose de beau, de spécifique, simple à l'autre. Et entre autres, on a fait le karaoké. Le karaoké, c'est pas les gens, les gens ils vont s'amuser. De deux, il y aura énormément de surprises par rapport aux gens qui vont chanter. Maintenant, on fera des cadeaux surprises, un momentané qui m'a à les 4 personnes qui vont venir. Nous, on va offrir des cadeaux énormes pour les gens qui donc sont là-bas. Les surprises tout le long de la soirée, tu as une forme surprise. Exactement. Radicalement Jouda. Les réservations, comment ça se fait? Enfin, le téléphone. Un seul numéro, 22 075 180. Voilà, donc, encore 22 075 180, c'est le numéro de la réservation. Voilà, pour les réservations, donc Firesto Ulbey, نجموا نلقاو à manger, à boire, كل شيء موجود كل شيء بالحق. À chanter زاد. Voilà, à chanter بالحق تنجم تعمل finalement معناها باش نحيو لو كونسيبت تاع هذا كونسيبت جديد نحيو كونسيبت تاع تمشي ريستو ومن بعد تخرج تسهر في بلاصه ولا تعمل حاجه وني تنجم تعمل كل شيء في ريستو البي دونك بارتنيرنا جديد مع كاب اف ام باش تكونوا موجودين اليوم غصن نستدعاكم اليوم تكونوا موجودين انفيتاسيون بور 4 personnes باش نجموا نتعشاو وتكتشفوا العصفور اللي انا مازلت تو نحب نعرف شنو بالحق وجعت حسيت روحي جعت فوالا ديجا جوعني هو ديجا خاصة انا في اضراب جوع وحشي تو بالمومون معناها انا لازم نمشي نعمل طله يظهر لي باش تجي ديجا باش تغني انت مالك اليوم باش نغني حقا انا قالوا لي صوته باهي باش نغني معناها دونك في ريستو شكون غنى ديجا قبل بحذا فوالا في ريستو البي تنجموا تلقاو شو ما يحبش يفضحني يغزر له غنيت انا ميرسي وجهي حمار هو فوالا شو غازي يغني مليح راهو تو سكي امريكان وكذا اكوستيك وكانتري يغني بالبيان جاي وغنى في الريستوران البي غازي تغني بالبيان سي في عملناها ما قعدت كانت اليوم اللي يسمعوا فينا انتم اللي تسمعوا فينا الكل تنجموا تكونوا موجودين في ريستوران البي اليوم تنجموا تلقاو اولاد الكاب زاد موجودين ان شاء الله غازي تلقاو موجود يمارسوا في النشاز الموسيقي زاد موجودين غاديكا فوالا مالك شي غني برشا موسيقى مالك قولوا ان شاء الله لاباس اللي هو مريض شويه فينالمون حكينا كل شيء على ريستو البي اللي باش يكون خدمه كبيره مع كاب اف ام لهنا دونك تو لو لون دي جور كي اريف باش نخدموا برشا حاجات باش تكونوا موجودين لهنا بحذنا باش نحكيو على الشيف شويه دونك الشيف منين الشيف فين كان قبل لو شيف سي ان شيف من تونس il a fait ses études à l'étranger il a travaillé في تونس mais بين برشا énormément de restaurants qui sont classés assez haut calibre. Je ne peux pas citer les noms, mais c'est des restaurants qui sont connus sur l'échelle de la gastronomie assez haute et assez luxueuse. Donc, et il travaille avec nous. Il suffit de venir goûter une fois et vous allez revenir sûrement. Voilà, vous allez revenir sûrement. نحبوا نشكرك برشا غصن نخليو لك كلمة الختام شنو تحب تقول؟ Espérons العباد اللي يجيو نخويا فرحانين. Je vous attends le tout Massa ce soir. Et on est ouvert tous les jours. ناخذ في البافلوات. Il suffit. Ça va surtout sinon on est ouvert tous les jours, même les déjeuners, c'est pas seulement les soirées, on est ouvert toute la journée jusqu'à on va dire minuit, 1h, 2h du matin. Voilà, minuit, 1h. في ريستوران البيت تنجم تعدي السواري نتاعك تنجم تتعشى تنجم تعمل جو تنجم يكون معك الفامي نجم يكون معك اي حد جوست الريزيرفاسيون على نمرو التليفون غصن 22 075 180 فوالا نظام كبير حتى كي يبدا مريض مالك يحفظ ويكابتي فوالا ميرسي بوكو حاجه الواحد نجم نحفظها بحياتي نمر تليفوني فوالا ميرسي بوكو غصن يعطيك الصحه شكرا عليك على حضورك معنا ماهيش اخر مره باش تكون بحذنا لهنا ان شاء الله في الراديو مع اولاد الكاب كاب اف ام الكلمه ليك